ليش العراقي من تطفي الكهرباء يطلع برا يباوع على الشارع؟ يريد يتأكد المنطقة كلها انضربت بوري لو بس هو، حتى يرتاح نفسيا. شنو الفرق بين الراتب والسراب بالعراق؟ السراب تشوفه وما توصل له، والراتب توصل له بس ما تشوفه، يخلص بالطريق. شنو أسرع كائن حي بالعراق؟ الجهال، من يسمعون صوت سيارة موطة أو شعر بنات بالفرع. ليش العراقي من يشتري رقية يطبطب عليها ويميل إذانه؟ يسوي روحه خبير سونار وهي تطلع بالأخير بيضة. شنو الفرق بين الصوبة بالشتاء والسبلت بالصيف؟ الاثنين زينة بالبيت لأن كهرباء ماكو. ليش العراقي من يريد يشغل السيارة الصبح يسبها؟ عبالة تشتغل على الإهانة مو على البنزين. هذاك واحد محشش وقف قدام المراية وغمض عينه، ليش؟ يريد يشوف شكله وهو نايم.